الجميع اخوان، قبل يومين نزلت طبعا مقطع فيديو وقلت راح احطي اسماء من اخترق صفحتي. اخوان، انا بطريق الصدفة دخلت الى اعدادات الحساب. شلون عرفت من اخترقني؟ رحت الى التبليغات، رحت الى الابلاغات عن مشكلة بالصدفة، يعني هذا كله بالصدفة. دخلت بالصدفة لقيت هذا الحساب الداخل من قطر. انا ظليت صافن، منو هذا؟ بعدين سألت كذا كذا كذا. راح هسه اقول لكم منو النصاب الهكر صفحتي. انتبهوا على هذا الاسم وانتبهوا على هذا الاسم، لان الاسمين انتبهوا عليهم. بطريق الصدفة كان هذا الاسم هو صديق معاي اسمه قطر اف. دخلت عليه، ده حسابه. انتبهوا شباب، انتبهوا ايش لقيت. هو هذا اسمه فهد اللي اخترق حسابي. انتبهوا للرصيد وانتبهوا للاسم، ناشره بصفحته الغبي المجرم. الروح بالروح. هذا النصاب تشوفونه شباب، هذا اسمه، حتى خاف تقولون هذا اسمه، هذا الاسم مالته. طريق يعني اريد اتاكد، انا ادخل لمقطع الفيديو راح تشوفون الشايب. صديق مثلك انه انا دائما هذا الشايب، خلينا نوقف مقطع الفيديو الناشره بصورته الغبي حاطه. هذا النصاب فهد اسمه، قطري، عندي اسمه الصريح. ان شاء الله بالحلقات الجاية راح اعطيكم اسمه الصريح ووين يسكن هو والنصاب الثاني. طبعا انتظرونا بالحلقة الجاية، راح اقول لكم اسمه وصفحته ذاك. وهذا الحساب اللي رجعناه من عندهم الشايب، هذا حساب الشايب، حتى ما اطيل عليكم، مرحبا، حتى مرحبا. تصدقون هذا حسابي. دا تشوفونه شباب، وهذا الرصيد اللي انا مشتريه كله. والان اكو دعوه بالتوك توك ان شاء الله، هم متابعينا هنا شركة توك توك. هاي التفاصيل مال الشراء الحسي، يعني الكنزات كلها بالتاريخ والوقت، وانتم شفتم من داخل ومن قطر. تحياتنا لكم وانتظرونا بالحلقة القادمة ان شاء الله لفضح ذول الزبايل الثنين الموجودين في التوك توك.